البارحة يروحون كلهم للحج. يعني ترجمون من سياسيين، ترجمون من الفاسدين من السياسيين. هسه ما نريد نقول السياسيين كلهم فاسدين، بس نقول الفاسدين من السياسيين. ترجمون من؟ ترجمون الشيطان؟ لا والله، لا والله ما يصير. لو ترجمون انفسكم هواي احسن. شو تقولون يعني؟ لبيك اللهم لبيك ان الفاسدين بين يديك. لو شو تقولون؟ شنو عذركم من الله؟ وتشوفون الناس المهاجرة الآن صبرا وغصبا عنهم تلتهمهم البحار، تغرق بهم السفن من تركيا، تموت الناس يوميا. شو تقولون لله؟ ما تخافون من الله؟ ما تخافون من عقوبته؟ ايش راح تقولون؟ يعني شو تواجهون الله باكر؟ تقولون احنا رحنا للحج؟ رحنا للحج. على كل حال.